هاني اخواتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو ديال اليوم اللي هو واحد الدجاجه كتجي مبخره ورائعه بواحد الحشوه اللي كتجي بنينه ولذيذه. ندوزو لطريقه التحضير والمقادير في نفس الوقت. تو على بركه الله. عندي هنا واحد الدجاجه من بعد ما غسلتها تبارك الله، راه كلشي كيعرف يغسل الدجاج بالحامض، ودرت لها تسكين شبير باش غسلتها مزيان وسقطرتها. وهنا راه كما كيبان لكم راه درتها في واحد المنديل باش تنشف، ضروري خصها تنشف مزيان من الماء، وغادي نخليها هنا تشم. وعندي في التوابل عندي هنايا معلقه ديال ازير والزعتر اولا زعتره، عندي هنايا معلقه صغيره ديال توابل الدجاج، عندي معلقه صغيره ديال القزبر حبوب مطحون، عندي معلقه صغيره ديال الكركم بلدي خرقوم بلدي، دويمه ديال الزعفران، عندي نص معلقه صغيره ديال الابزار، عندي هنايا نص معلقه صغيره ديال الكمون، وعندي معلقه كبيره ديال القزبر ومعدنوس، وهنا عندي معلقه صغيره ديال الموطارد، هنا واحد الطريف ديال الحامض مصير، هاد شويه يعني نص معلقه صغيره ديال السمن، ومعلقه مع امراج صغيره يعني نص معلقه ديال الهريسه. غادي ناخذ هاد التوابل هادو، غادي نجيب واحد البولفاش غادي نخدم، غادي نكب هاد الخليط كله اللي كاين عندي هاد التوابل هنايا. غتزيد هاد الدويمه هادي، الموطارد، هاد السمينه، وناخذ هاد اللب ديال الحامض، نحيدو هاد العظيمات. الشكل ديال الدجاج مبخر في الكسكاس كيجي رائع ولذيذ، غيجربوه ان شاء الله وما غاديش تندموا عليه. احسن ملي طايب في المريقه ديالو، يعني كل واحد والمذاق ديالو، ولكن هذا مبخر كيجي غزال. وغادي ناخذ واحد شويه ديال الماء، غير شويه، باش غادي نحل هاد التوابل هادو كاملين وينسجموا بعضياتهم. غادي نجيب هذيك الدجاجه ديالي من بعد ما نشفات. هاد المقادير اللي عطيتكم راه على حساب هي دجاجه وحده، يعني نتوما الا كان عندكم الدجاج بزاف راه غادي تدوبلوا المقادير. بسم الله. غادي ناخذوا هاد التوابل اولا هاد الشرموله، نحاول ما امكن غادي ندخل مزيان هنا لداخل في الجناب، بحال هكذا. غادي ندهن مزيان حتى على برا هكذا. كلاص ازير مع الزعتر كيعطي حتى هو واحد لو غزال. نسيت ما ذكرتش لكم الثومه، نسيت كما حطيتها، يعني غادي نجيبها نزيدها حتى هي، سمحوا لي. هنا الثومه عندي الثوم مجفف تقريبا واحد معلقه صغيره، نسيت ما ذكرتهاش لكم في الاول ولكن ماشي مشكل. نتوما اللي ما توفراتش ليه الثومه غبره يدير غير الثومه العاديه، واحد جوج دروس ديال الثومه يحكهم ويديرهم في هاد الشرموله هادي. هي الثومه ملي كتكون غبره مجففه كتجي احسن من الثومه الطريه، كتجي مجهده. دونك انا غادي نحاول نشرمل هاد الدجاجه مزيان على هاد الشكل هذا، وغندير تقيبات واخا غير بصبعي على هاد الشكل هكذا باش ندخل هذيك الشرموله مزيان داخل، باش ملي كيطيب كتعطي البنه اكثر. كتعرفوا ان داك الصدر ديال الدجاج كيكون ناشف، دونك غندخل ليه هذيك التوابل بحال هكذا وغادي نخليه جانبا. هي هاد الوصفه الا كنتو بغيتو ديروها وتجيكم لذيذه هاد الدجاج مزيان، من الاحسن ديروه في الليل يبات في هاد الشرموله عاد لا غد ليه. ما لقيتوش بحالي انا ولو غير ساعه على الاقل، خصها ضروري تبقى في هاد الشرموله هادي ترتاح فيها، تبقى مرقده فيها وترتاح، وعاد ديك الساعه غدوزو للمرحله الاخرى. دابا هنا غادي نخليها ترتاح ونمشي باش نوجدو شنو غادي باش العماره اللي غادي نستعملو فيها.
الدجاجه درتها في الثلاجه باش انها ضروري خصكم ديروها في الثلاجه بيد ما توجدوا الشرموله ديالكم اولا العماره الحشوه اللي غادي ديروا في الدجاجه. هنا عندي الشعريه ديال الروز. غادي ناخذ الماء يكون غليان وغادي نصبو عليها ونخليها حتى ترطاب ونمشيو باش نوجدوا الشرموله اللي غادي نديرو مع هاد الشعريه هادي. من بعد ما رطبت لي اولا ترقدت لي الشعريه ديال الروز وصفيتها وقطعتها على هذا الشكل هذا. دابا غادي نخليها هنا جانبا. غنحتاج لهاد الحشوه زياده على هاد الشعريه هادي. عندي الزيتون مقطع على هذا الشكل هذا، عندي بصله صغيره محكوكه هكذا، شامبينيون قطعته على هذا الشكل هذا، عندي شويه ديال الحامض مصير، عندي قزبر ومعدنوس، قزبر حبوب غير شويه يعني نص معلقه صغيره، الهريسه، البزار، خرقوم اولا كركم، زعتره وازير، هنا التوابل ديال الدجاج، وهنا الثومه بودره. غادي نزيد هاد المسائل كامله. الزيتون، البصله محكوكه والشامبينيون حتى هو، وغادي نزيد مليحه. بالنسبه للشرموله ديال الدجاج الا لاحظتوا انني ما درتش ليها الملحه. علاش؟ لانه انا دايره الحامض مصير، دايره الموطارد، دايره السمن، كيفي عندي هادوك المسائل كلهم مالحين. ما بغيتش ندير الملحه حيت عندي غير دجاجه وحده. دونك نتوما راه غادي تشوفوا على حسب الذوق ولا على حسب شحال من دجاجه عندكم. هنا غادي نخلط التوابل كامله. غادي نضيف زبيته بلديه ولا زيت الزيتون باش ملي تكون كطيب هاد الفيرميسيل اولا شعريه ديال الروز ما غاديش تعجل لي داكشي اللي درت زيت الزيتون، وفي نفس الوقت كتعطي حتى اللذه. دابا غادي ناخذ الدجاجه ديالي باش نعمرها. غادي ناخذ ديك العماره اولا الحشوه ونعمر بها الدجاج. هنا حيت عندي دجاجه كبيره داكشي علاش درت هاد المربع ديال شعريه الروز كامله. ونجيب واحد الخيط باش غادي نجمع بها الرجلين باش ما يتحلوش لي. راه ما تخافوش من الحشوه، راه ما غاديش تخرج حيت غير انه باش مزيان هاد الدجاج يكون فور. يعني حتى اللي كيخاف بالنسبه للمبتدئات اللي كيكونوا يخافوا من الجلدات طير ليهم كتحيد اولا الدجاج يتشتت يتحل. دونك هاد الوصفه هادي راه كتبقى في البرمه وفي الكاس كتبقى كما هي. غادي نجيب واحد الخيط باش غادي نجمع عليها الرجيلات. انا هاد الخيط عندي راه خاص غير بالدجاج. نجمع عليها رجيلاتها بهذا الشكل ومن بعد غادي نديرها في الكسكاس باش تفور. هنا كما كيبان لكم راني درت واحد البريمه درت فيها الماء غليان وغادي ندير الكسكاس وغادي نوضع عليه هاد الدجاجه ديالي على صدرها على هاد الشكل هذا. كما كتبان لكم وغادي نجيب ورق طهي باش يطلع هاد الطياب دغيا وغادي نسد عليها نغلقها من الفوق ونخليها طيب. ملي غادي توجد غادي نرجعو من بعد باش نمشيو نشوفوا دابا التغميره اللي غادي نستعملو في هاد الوصفه. في التغميره غادي نحتاج واحد البصله اللي شلطتها على هاد الشكل هذا. غادي نضيف ليها زيت المائده وزيت الزيتون
غنضيف ليها كذلك هذيك القنصه والقليب والعنيق ديال الدجاج مع ديك التغميره اللي كانت الشرموله اللي كانت ديال اللي درت للدجاجه. غادي نضيف واحد الطريف ديال السمن وطريف ديال الحامض مسير. غادي نحك واحد الضريس ديال الثومه. غادي نضيف شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الهريسه، ضامه ديال الزعفران، شويه ديال البزار، كركم ولا الخرفوف بلدي، زبور، الثوم، التوابل ديال الدجاج، شويه ديال الملحه. هنا راني ضفت صبور بعدنوس، نخليهم هكذا حتى غادي يتشحروا واحد شويه. هنا راني ما درتش الكبده، خليتها هي اخر حاجه حتى غادي طيب لي التغميره. عاد غادي نضيف ديك الكبده درتها في المطايب وخليتها وغنقطعها من بعد حتى لاخر حاجه هي عاد غادي نزيدها هنايا. غادي نمرق دابا وغادي نخلي هاد المسائل غادي طيب. غادي نسد عليها وملي غادي توجد غادي نرجعو ان شاء الله باش نشوفوا التغميره كيفاش غادي تجي. هذه هي التغميره اللي طيبت قبيله. شوفوا على هذا الشكل كي كتجي. دابا غادي نضيف عليها دوك الطريفات ديال الكبده اللي قلت لكم ما كنديرهمش في الاول لان هي الكبده دغيا كتوجد. وغادي نخليها تشحر معاها مزيان مع التحريك بطبيعه الحال. هذه هي الدجاجه من بعد ما تفورات وحيدتها حطيتها في هاد الطاوه كتجي على هذا الشكل هذا، يعني كتبقى مجموعه. غادي ناخذ باش غادي ندهن الخلطه اللي غندهن بها الدجاجه اللي غتدخل الفران. عندي هنا واحد المعلقه صغيره ديال الزبده. هنا نتوما ديروا الزبده العاديه، هنا راه عندي زبده مذوبه وطيبه. غادي نزيد ليها اولا غادي نضيف ليها شويه ديال الكيتشوب، شويه ديال الهريسه وواحد شويه ديال العسل. هاد الخلطه ديال الحار مع الحلاوه كتجي رائعه ولذيذه في نفس الوقت كتعطيه حتى اللون. انا غادي نخلط هاد المسائل غير بيديا. نتوما الزبده ذوبوها ما تخليوهاش بحال هكذا. انا غادي ندهن بها الدجاجه. بسم الله. ها خليتها في هاد الطاوه اللي غادي تدخل ليا نيت الفران. شفتوا كيفاش ملي كتكون مفوره يعني كتحركيها كما بغيتي، ماشي بحال اللي كتكون طايبه في سميتو. ما كتخافيش منها، ما كتحل ما والو. بهذا الشكل هذا. ودابا غادي ندخلها للفران حتى تحمر. هذا هو الشكل النهائي ديال الدجاجه المبخره اللي كتجي رائعه وهماويه للضيافه. هكذا كنغيروا شويه على الدجاج المحمر المعتمد عندنا. صدقوني راه كتجي هائله ولذيذه، وبالخصوص بهاد الحشوه اللي كنستعملوا فيها والدغميره وبشرائح كتزين. كيبقى بشرائح الحامض زين كيبقى على حسب كل واحد. والدغميره كما كتبان لكم راه كتجي واقفه ومدغمره ميدمه وغزاله بشويه ديال الخس زويتنا حتى هما مشرملين.
صدقوني راه كتجيب قوت اللي كنشكرها لكم بزاف فريمون بصح راه كتجي لذيذه. وإلا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تبخلوش وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب وضغطوا على زر الاشتراك وفعلوا ناقص الجرس باش يوصلكم الجديد. وقبل ما نختم هذا الفيديو بغيت نشكر من كل قلبي كل الاخوان والاخوات من كل الدول وبالخصوص الاخ الفاضل فهد عساس التحفه ديالنا اواندا وشيري وسوسو كيتشن ايمان الغاليين، يعني كتار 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 اللي كيدعموا بحال هاد القنوات الصغيره. جزاكم الله خيرا كنقولها لكم وكنعاود نقولها. تلقاوه ان شاء الله في ميزان حسناتكم يا ربي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء الفيديو القادم ان شاء الله.